للمرة الأولى في تاريخ في ناحية مام يخرج أنس سنيتي في الوقت المناسب. أنس في الوقت المناسب. أنس خطير. ما الذي حدث؟ خطير. ما الذي حدث؟ ما الذي حدث؟ يبدو بأن هناك ضربة جزاء. نعم ضربة جزاء. نعم في انتظار القرار النهائي لحكم المباراة. هنا الإعادة. هنا اللقطة. هنا اللقطة. أنس كمال جول. محمد كمال في الدقيقة 34 من عمر المباراة. نجم المغرب التطواني محمد كمال يسجل أول هدف المباراة لمصلحة فريق المغرب الرياضي التطواني ويسعد العشاق. هناك في ثانية ترمل وهناك في متأخرة. كرة خطيرة. عبد الجليل يرفع. عبد الجليل من جديد متولي. ما الذي سيفعل محسن؟ كرة لما زالت الفرصة متواصلة. خطيرة كانت فرصة خطيرة على مرمى الرجاء. كان بإمكان التطواني إن تسجيل الثاني. 3 أهداف مقابل لا شيء. عشاق الفريق التطواني الذين يمثل متولي يتقدم تمريرة جميلة من محسن، لكن يا إما للرجاء يا إما للنهضة البركانية. سفيان الرحيمي يتحصل على الركنية. فريق الرجاء الأولى في الشوط الثاني ينفذها لمصلحة فريق الرجاء. سفيان جول. سفيان يمرر لبن مالونغو على طبق من ذهب. نعم بن مالونغو يسجل الثاني هدف فريق الرجاء في الدقيقة 50 من عمر الشوط من عمر المباراة. بن مالونغو الكونغولي يسجل ويسعد الاسعاد الشابي المدرب التونسي في اولى مبارياته رفقة الرجاء. هنا التمريره اللي وصلت فابريس نغوما. ضغط رجاوي. كرة لمصلحة الرجاء. كرة لمصلحة من اقوى المباريات. مصطفى اليوسفي لكن الحكم رفع الراية. يبدو بأن الحكم المساعد رفع الراية. إذن الحكم يعلن عن الهدف لمصلحة فريق المغرب الرياضي التطواني. أنس المرابط يسجل هدف التعادل لمصلحة فريق المغرب الرياضي التطواني بعد حديث مع زميليه في غرفة الفار. فريق الرجاء خطيرة رجاوية بين مالونغو وصلح. مصطفى اليوسفي كرة عبد الجليل جبيرة. عبد الجليل وصلها سفيان باحثا عن بان للفريق التطواني. توفيق الصفصافي لكل ما حدث. عادل الحسناوي التسديد يراوغ. ما زالت الفرصة في منطقة الجزاء لفريق الرجاء. كرة خطيرة لمصلحة فريق الرجاء. بن مالونغو جول.